دانك فين دانك؟ يا من انت كريم يا رب. الحمد لله الحمد لله. يس الحمد لله الحمد لله يا رب. انا جالي عقد عمل اخيرا يا بركه دعائك يا امي، وعقد عمل في المانيا. انا لازم امضي بقى. بسم الله. نعم. انت ايه اللي جابك؟ عايز مني ايه؟ لا مفيش. انا عارف اني باجي لك في اوقات حرجه. انت بتعمل ايه يا استاذ؟ انا جالي عقد عمل في المانيا زي ما انت شايف، ويعني وهمضي عليه. استنى عندك، انت عارف انت بتعمل ايه ولا بتمضي على ايه؟ ايوه طبعا عارف، رايح المانيا الحمد لله. انا مش بهزر معاك. انت هتشتغل فين؟ في مستشفى ولا في دار مسنين؟ آه وقبل ما تجاوبني، انت تعرف ايه عن المستشفى ولا عن دار المسنين؟ بصراحه مش عارف. امال هتمضي كده وخلاص؟ انت تعرف ايه الفرق بينهم اصلا؟ تعرف المرتبات عامله كام هنا وهنا، ولا طبيعه العمل، ولا مين فيهم الافضل، ولا مين فيهم فيه تطور مهني احسن؟ ثانيه واحده، هو انت هدفك تتطور ولا هدفك تستقر؟ برضه معرفش بصراحه، ولا انا كمان عارف. بس معتز عجموغلو عامل حلقه شرح فيها الفرق بين المستشفى وبين الفليجهاي، وازاي تاخد القرار اللي ممكن يغير حياتك ومستقبلك في المانيا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهل.